Recette gratin بال courgette، ساهل، اقتصادي وبنين. للوصفة واش عندي؟ كمية من ال courgette والبطاطا قطعتهم دوائر. ندير البطاطا تاعي تتقلى، وال courgette تاعي قليتها في شوية زيت، ملحتها ودرت لها شوية فلفل كحل وخليتها تتقلى جيدا. في bol ندير 3 حبات تاع البيض، ندير الملح، شوية فلفل كحل، كمية من معدنوس وكمية من ال fromage fondu. نزيد 2.5 كيسان تاع الحليب و3 مغارف كبار تاع الفارينه ونخلط كلش مليح. نجيب ال moule تاعي اللي يدخل لل four، ندهنو بالزبده، نحط فيه une couche تاع البطاطا، une couche تاع ال courgette، la sauce tomate، نزيد البطاطا ونزيد ال courgette ونزيد البطاطا تاني، وندير من الفوق la sauce tomate. وفي الاخير نفرغ الخليط تاع البيض والحليب وندير fromage râpé وندخلها طيب. وهاي ليك الكراتان تاعي تجي تشهي، نتمنى تجربوها.